اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم قصدناك بحاجاتنا وبك أنزلنا فقرنا اللهم فلا تخيب رجاءنا اللهم اجعلنا ممن سالك فأعطيته وممن دعاك فأجبته وممن توكل عليك فكفيته اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اعف عنا اللهم اجعل معتمدنا عليك وحوائجنا إليك نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أحينا مؤمنين اللهم توفنا مسلمين اللهم اجعلنا من المقبولين يا رب العالمين اللهم يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم اللهم اغفر لنا اللهم ارحمنا اللهم اهدنا اللهم اجبر كسرنا اللهم اجبر كسرنا اللهم ارزقنا اللهم عافنا اللهم استرنا اللهم ارحم ضعفنا اللهم تول أمرنا اللهم ارض عنا اللهم آثرنا اللهم لا تؤثر علينا اللهم واعطنا اللهم لا تحرمنا اللهم أكرمنا اللهم لا تهنا اللهم تول أمرنا اللهم بيض وجوهنا اللهم حرم على النار أجسادنا اللهم تقبل توبتنا اللهم اغسل حوبتنا اللهم أجب دعوتنا اللهم ثبت حجتنا اللهم اهد قلوبنا اللهم اهد قلوبنا اللهم سدد ألسنتنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صلاتنا اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار يا غفور يا رحيم صل اللهم على نبينا